السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راك مسيو لاباس؟ لاباس الحمد لله. ورانا درك هنا اكزاكتومون. راك في هنا الحين في مزرعة طيبة في إبراهيم حذيق. وين جا؟ في بلدية ورماس. ورماس في واد سوف. ولاية الواد. ولاية الواد. كيفاش اسمك؟ إبراهيم حذيق. داكور، خدمتك باينة نورمالمون بس فلاح. فلاح. إيه. قدا عندك اللي بديت الفلاحة؟ بديتها ب 2002. 2002. أنا عام 2002. داكور، بكريك واش كنت تخدم؟ أونسيان بيتروليي خدمت في الملتي ناسيونال، خدمت في بارتو. الله يبارك. وكيفاش حتى رجعت للفلاحة؟ كان عندي فوكاسيون الفلاح من كنت صغير، كنا من نايضين في الفلاح حنا، وعندنا توجور une vocation vers l'agriculture. D'accord. Alors, qu'est-ce qu'il y a derrière nous là? On a la canne à sucre. La canne à sucre. D'accord. هذه لا كان السوق قلت لي انت من الاولين اللي جبتها هنا في الجزائر في الصحراء. اي احنا من الاولين كنا اللي جبناها في الاون الجيري. واش ديروا بها لا كان السوق الوغ؟ احنا جبناها تيتر اكسبيرونتال، ما مش عارفين واش نديروا بها، جبنا شفناها الناس تشرب فيها في جماعه. هنا السيد باش كان عندي واحد زميل عبد الباسط حمتين، هو اللي راح جابها من السما، ولكن احنا جبناها باسكو في الحرم دائما يشربوا فيها، والناس كل في مصر بارتو في المروك الناس كل تشرب العصير نتاع القصب السكر، وقلنا احنا لا لوكازيون باش نجيبوها. جبنا دي شونتيون زرعناهم en 2015. En 2015. En 2015 بقينا نديروا نطلعوا فيها ندلوها حتى عندنا نديروا فيها غروند ايشيل. D'accord. Aujourd'hui, la canne à sucre en Algérie, il y en a dans plusieurs endroits. Je pense pas, mais كاين الناس اللي داو هذا العام مازالش جديده. داكور. وين داو علينا في ورقله، في الواد اللي هنا بارتو، عطينا الولايات ورقله تيرت بارتو اللي جانا كل عطيناهم. داكور. لي زون كل. باسكو هي بونك نديروا بها. مش عارف اسكو سا ريوسي سا نا با ريوسي باسكو سي ريسون مازال جديده. مازالت ما. داكور. وانتوما ديروا بها الشربات، بس ديروا بها اوسي ابارامون سا سير دو بريز فون. جينيرال ما حنا بديناها تيتر دو بريز فون، ومن بعدها باش جبنا ماشينات تاع العصير هذه اللي تعصر، جبناها بدينا نعصروا ونشربوا الشي كوم تو. D'accord, mais vous avez commencé comme brise-vent en fait. كوم بريز فون. D'accord. Bon. ونعطوها وكان ماكله للحيوانات، احنا نعطوها هذه كلها تاكل الحيوانات هذه يشي. D'accord. La philosophie تاع الفلاحه، شغل انت كيفاش راك تخمم؟ باسكو بون كاين بزاف لي اغريكولتور هنا في الواد ولا دون دوطر ريجيون ils pratiquent la monoculture بزاف، تسمى ils plantent غير une espèce une variété حتى نقولوا الارض يعصروها كما نقولوا. انت كيفاش راك تخمم؟ انا ديجا اللي جيت لهنا مانيش تيتر عندي لا كونفيكسيون باش ندير حاجات اللي نخرج من التراديسيونيل، نخرج كل مره ندير دي زيسي، ندير دي اكسبيريونس. جي بوكو فير باش زرعت كل شيء باش نخرج به. عندي انا الاشجار المثمره، عندي 500 شجره مثمره من انواع اي نوع. الله يبارك. جبت اي نوع موجود، الموز، لي سيريز، اي نوع تاع الاشجار المثمره، عندي 500 شجره مثمره. ودو كاع نشعوا ils ont tous réussi هنا في الواد؟ كل ريوسي الحمد لله. داكور. انا المره الاولى جي بازي سور النخل، ومن بعد كنا نخدموا البطاطا ونخدموا الكاوكا ونخدموا الثوم ونخدموا البصل، وبعد المارشي تاع البصل وتاع الواحد وتاع البطاطا مال تورني، ما كانش كوفرتور ليطا باش تعاون بالكوميرسياليزاسيون. البروبليم تاع الكوميرسياليزاسيون عندنا نهربوا، بدينا نديرو لي زيكسبيريونس، جربنا كل، جربنا الزعفران، جربنا الكانا سكر، جربنا الشمندر السكر، جربنا المايس، جربنا التورنسول، كل ça a donné des bons résultats. D'accord, vous pouvez nous montrer un petit peu هنا on va ورينا ديجا هنا واش هنا تشوف هنا نزرعوا الخضره نتاع البلاد، هاي الشوفلير، هاي الخضره نتاع الدار كل كاين، هاي الجلبان، الشوفلير، الكرم، الفول،
السلق، السروديه، اللفت، اي نوع لهنا نتاع الواحد، ولا الكورجات، الخيار، عندنا اللوبيا، كلشي اللوبيا كاين. هاك تشوف كيفاش كلشي راه خارج. هاي لهنا كلشي رانا خارج نخدموا فيها بالكوت تاع كوت، صا بيان ريوسي. وعندنا هذه لهنا دي بارتي تاع دي زيكسبيريونس حتى مع الجماعه تاعنا. تخدم افيك لونيفرسيتي اوسي ابارامون. يعني يجي سي احمد لهنا، يجي نعاونوه ويعاوننا، يعني دي كونساي. داكور. ونبروفيت نحن دي كونساي ونعاونوهم على شنو، ويعاونوا نعاونوا بعضنا، الناس الكل بيان سور. هنا درنا الاكسبيريونس تاع البونيكام، تاع الحيوانات، الماكله تاع الحيوانات. هنا درنا هذه تاع الجماعه تاع اليونيفرسيتي تاع دايرين دي زيكسبيريونس تاع المايس. المايس، توت سورت دو مايس، كاين 9 سورت لهنا. هذه المورينغا، هنا دايرين دي زيسي تاع المورينغا، كل هذه مورينغا، الشجر تاع المورينغا. لهنا دايرين فيها الزعفران، هاو الزعفران. تما بديتو بدينا نديرو في لي زيسي تاع الزعفران. داكور. ونحن الاخر كل هذا نخلها من الدائر كلها. D'accord. Pour toi, en fait, في الواد on peut tout planter. نورمالمون on peut tout planter. وعلاش؟ انا تيتا بيرسونيل، انا الحاجه اللي نديرها نجحت الحمد لله. لازم كل شيء كاين، كل شيء يجي، ما كانش حاجه اللي ما تجيش. هاي القناويه، شوف عندنا القناويه حتى خليناها، ما قدرناش ندار. الله يبارك. ما قدرناش فاتتنا، ما نقدرش نعدل المايس. نخدموا المايس هذا نيبسوه، من بعدها باللي نعدي ندير ريكولت تاعهم، بعدها نرحوها كامل. قلت لي اوسي راك دير الزيتون، اوسي زيت زيتون. دير زيت الزيتون، نديروا زيت زيتون. هاي ديجا انا والمدام والعائله كله رانا نحو في الزيتون وفامي، نخدموا تري بيان نلموا. داكور. هاو الفلفل، شو الفلفل هنا للدار اللي يسموه كلش كاين. هاو ما نحتاجو. في رايك انت juste dernière question, est-ce que tu penses que justement هذوم les agriculteurs اللي يديروا غير البطاطا، غير une seule variété, est-ce que tu penses que c'est la bonne stratégie? لا، انا ما نقولش موفيز استراتيجي، بصح كاينه موفيز كوفرتور تاع لي ستاتيستيك، وتاع ما بين هذه حاجه تاع الدوله هي اللي تتكلف بالتوجيه، لورينتاسيون تاع الفلاح. ما كانش اورينتاسيون، ما كانش دي بيرو دو ستاتيستيك تاع الفلاحين، وما عندناش احنا في التقاليد تاعنا تاع الفلاحه ان يديروا اون شومبر ولا انستونس تاع اورينتاسيون باش يديروا الفلاح. تما لازم الفلاح هذه خاصهم، باسكو نحن المشكل تاعنا نحن في الجزائر كامله الفلاحين ماهمش مهيكلين، ماهمش دايرين، ما كانش حاجه اللي تخليهم تقربهم من بعضهم. كل واحد يمشي وحده، ما تقدرش توريونتيهم. لازمك توريونتيهم، لازم الناس يولي عندهم ثقافه، الثقافه نتاع بس انت باغ اكزومبل اسمح لي، انت لي ريشيرش كو تو في، الناس يبروفيت دو تي ريشيرش. كاين الفلاحين الاخرين يجيو يديو من عندك كل يوم، يجوا من ورقله، يجوا من بارتو، يجوا من كل يوم عندني دي فيزيت لهنايا، يجوا يشوفوا، نقولوا ارواح شوف كيفاش رانا نديروا، ويجوا ويدوا الواحد. داكور. فاسون الفلاح كيماك تبان لي باش تهضر معاه سي با ترو لا تيوري، ولا كيماك لازم توري له سور تيران. سور تيران باش يجي سور تيران سي ميو. ساعات يهضر لي بالتليفون، ساعات يهضر لي بالفيسبوك، بالميسنجر، بالتليفون. بصح نقول له ارواح لهنا شوف، باش تعرف تولي عندك اون ايدي كيفاش تزرع، كيفاش دير، تشوفوا كيفاش لو مود نتاع الزرعان، كيفاش تزرع، كيفاش تعدل. هذه لازم الانسان. Tu t'intéresses un petit peu aussi à l'agriculture تاع جدودنا؟ Est-ce que كاين des variétés اللي كانوا بكري qui existaient? Est-ce que pour toi الواد est-ce que بكري كانت عندها une tradition agricole vraiment? بكري كانت عندها une tradition خير من beaucoup plus meilleure qu'actuellement. Pourquoi? Parce que بكري كانوا ils sont unis. الفلاحين كانت كان الاستعمار بكري، وعلى بالك المشاكل تاع بكري اللي زوبليج باش يكونوا مع بعضهم متحدين. بصح درك عاد كل واحد. بصح نقولوا في لا فاسون لا فيلوزوفي تاع الفلاحه تاعهم
En quoi كانوا خير من درك؟ déjà est-ce qu'il est respecté l'environnement? Est-ce que كانوا فهمني شوف انا نقول لك انا ولد فلاح قبل ما نبدا هذه الخدمه تاعي في البر. خرجت انا رحت لزيتازيني، رحت لانجلترا، رحت العالم كله، رحت الله يبارك خدمت بارتو بالصح. وشو انا ولد فلاح ونايض في الفلاحه. كنت صغير كيما هكذا، كيما ولدي تشوف ولدي صغير لهنا كان نهار كامل هو في الفلاح. نايضين في الفلاح. بكري الفلاحين عندهم سون اوني، يهضروا مع بعضهم مرشدين، شغل المرشدين تاع فلاح اللي عنده اكسبيريونس الكل يعطوها لبعضهم في العشيه بعد ما يكملوا. الناس الكل راند كونت لبعضها واش دار في لا جورني، واش وقعوا لي بروبليم، واش حلهم، واش داروا. بصح درك والو. D'accord. Si tu veux dire, il y a le plus important, je crois que avec l'unité. Le lien. D'accord. C'est ma couloir اللي عنده par exemple نقولوا quelqu'un عنده la parcelle تاعو ما يخممش غير la parcelle تاعو. لا. يخمموا على جارو، كاش ما كاين جارو عنده بروبليم يمشيو يخدموا له، يكسر له بير، يدير له حاجه توجو. بصح فاكتيلمون ما كاينش اللي واحد بورتون لي مويان دو ليزون اكثر من بكري بصح لي مال جيري. داكور. اي ما كاينش دي كولوار نتاع d'union ولا يسموه. فهمتك. Et pour toi, donc l'agriculture en général qui se développe نقولوا déjà في الواد ou qu'on veut développer في الصحراء، agriculture intensive, monoculture، واش رايك فيها؟ هي لازم كاين لي مويان دو كومونيكاسيون. ساعه ما كاينش كومونيكاسيون، حنا الكومونيكاسيون ما عندناش باش نشوفوا لي نوفوتي، واش كاين في تونس، واش كاين في المغرب، واش كاين في تما انت تبان لك يفون يدزوا برك. هذا ما كان بينو بيف. داكور. اللي صراحه ما كاينش حاجه نقولوا ناس عندهم. وهي اصلا في لافي هذه الانسان حتى في حياته الشخصيه ولا حياته يسموه سي لوبجيكتيف. الانسان اللي يمشي ما عندوش لوبجيكتيف يمشي يبير سون انرجي بور ريان. الانرجي راك لازم تكون عندك اوبجيكتيف تي بور اتاندر سيت اوبجيكتيف، تمشي تدير القوه تاعك كل باش تمشي لهذيك. بصح تمشي منها تعاود تروح منها ديسبيرسي. وانت لوبجيكتيف تاعك سي كوا الوغ؟ سي ليكسبيريونس. سي ليكسبيريونس. سي فيفر. لهنا عندي الحمد لله انا بيرسونيل بورتون هنا في الولايه حقروني، ما عطونيش الاوراق تاع الارض هذه باش نبني دار. اوترومون راني ساكن لهنا. داكور. لوبجيكتيف تاعك سي اتر اوتونوم ونخدم لا تير باسكو عندي ان ليان اونتر لا تير l'esprit تاعي. D'accord. هذه justement le lien داك اللي حكيتي، il y a le lien entre les agriculteurs. بصح il y a le lien entre la terre et les agriculteurs. لا ما كاين درك سي ليسبري. راني قلت لك علاش درك البروبليم هذا ولات دي ناس دي اكسترا اغريكولتور. الاكسترا اغريكولتور هذه تولد هذه المشاكل باسكو الناس عاد يشوفوها كوميرس، ما عادش يشوفوها فن، ما عادش يشوفوها فن، ما عادش يشوفوها ما سون با دي اغريكولتور دي كوميرسان. بصح دخلوا في الفيس تاع الاغريكولتور هكذاك سوبرفيسيال. ماهمش دي فلاح. فهمتك. ماهمش دي انفستيسور نقولوا عندهم ان بيت. هو البيت هو اللي يخليك ديرك الحاجه هذيك. فلاح عنده ان بيت تاعو هي الارض تاعو ينجح فيها. الانفستيسور يولي عنده مال يمشي فيه يخدم فيه، عنده باش يربح منه بالاغريكولتور، مش يربح منه الطوريه. تسمى انت كيلكو بار لا سونتي دو سول تاعك سي لو بلوز امبورطون دابور. سي لو بلوز امبورطون. تسمى ما ديرش حاجه اللي راح تقتل لا لازم توجور يبدل. حنا يدير لك عام، يدير العام الارض هذه عام ما تجيبش البطاطا، عام تدير بها البطاطا ما تديرش فيها البطاطا، تعاود دير فيها بصل ولا دير فيها ثوم ولا دير فيها حتى الشعير. L'essentiel, c'est que tu renouvelles. Il faut renouveler régulièrement. C'est l'entretien تاع لا تير. لا تير بنادم انت تعيش، انت تقدر تتوفي بلا ما دير لونتروتيان تاعك. Bien sûr. Ouais. Impossible. Alors, pour terminer justement, imaginons كيما هكا نديرو comme ça. Imaginons انا نحطك ministre de l'agriculture en Algérie. هكا. Qu'est-ce que tu fais?
اولا المينيستر سا ديبون با دي مينيستر هذه بون ريبونس داكور الخدمه هذه لا سي ليدوكاسيون تاع الناس داكور لازم الناس لا باز هما اللي كيفون بوسي Alors ça serait quoi la stratégie pour toi باش نقولوا الفلاحه en Algérie ترجع تولي فن وما تبقاش un commerce. Pour toi c'est d'abord la culture avant même l'agriculture. افون لاغريكولتور افون نسموه سي بين مانيش عارف انا كمان التربيه لازم ليدوكاسيون تاع الناس تعطيهم لي فالور تاعهم تاعهم اكزاكت تاع الاغريكولتور باش تطلع له بالنيفو تاعو اغريكولتور لازم تعطيه الحقوق تاعو تعطيه لي مويان مش لي مويان فينونسي. هنا نحن البروبليم تاعنا هما يحوسوا على الدعم هذه وعلى لي مويان فينونسي وهي سيفو ما عندها حتى نتيجه ما تطلعش. داير تمشي تشوف انت الناس اللي تجيب هذه البطاطا والسمو تلقى الناس اللي ما عندهمش دعم من الوزاره وما عندهمش السمو هم اللي ينتجوا واللي عندهم الدعم ما كانش ريزولتا. فهمتك. كان دير الاستاتيك تاعك وتشوف السمو تشوف تلقى بريسك حتى ني ممكن كيف ممكن اكسيغو بصح. فهمتك. بصح الناس اللي نايضين فلاح دوريجين الروندمون تاعو اكثر من اللي تعطيه الدوله الباز. الدوله ولي باش تجمع الفلاحين وتعطيهم دير لهم قانون تاع الفلاحه اللي باش تربطهم مع بعض وتعطيهم سونسيبيليزي الفلاحه. هذاك هو اللي خاص ماهوش خاص الدعم لان الدعم تروح C'est pour toi le plus important c'est le lien entre les agriculteurs et leurs terres. C'est ça le plus important. C'est le plus important ماهوش الدعم. احنا شوف لنا قداش هذه الارض هذه فيها 400 نخله فيها 400 شجره تاع زيتون وفيها 500 شجره مثمره. الله يبارك. فيها 1200 ولا 1500 شجره نتاع اللاكاسيا وتاع البريزفون كبير. وهاك تشوف لنا او هكتار نتاع لاكانا سكر ما عندناش دعم من الدوله. مش الدعم اللي يجيب le rendement. Le rendement c'est l'amour de la terre, l'amour du métier. والإنسان اللي ما يحبش الخدمة تاعو حتى المعلم اللي ما عندوش أمور تاع son métier mais il peut pas réussir. Il peut pas réussir. صحافي ولا وزير كي ما عندوش أمور تاع لا باتري تاعو ما يقدرش يعيش. L'amour de la terre, l'amour de la patrie et l'amour du métier. Et l'amour du métier. هذا هو اللي لازم يكون. التربيه نحن شوف نحن علاش الدول الخارجيه ربحونا باسكو يلزم لو بيي. الناس عندها غيره على الوطن. نحن شوف فيهم ما كانش اللي عندها غيره. وانت اولادك تبعوك في الدومين هذاك؟ لا اولادي ما تبعونيش بصح هما اللي كانوا اوريجين باش يعاونوني. هما اللي خدموها الاولى هذه هما اللي رغم اللي عندي انا ولدي كان يخدم يقرا في الجامعه وراه عنده 4 سنين تخرج وسموه ميدسان سبيسياليست في العظام اورتوبيديست وراه يخدم في السبيطار وهو اللي زرع البطاطا هذيك. هو اللي زرعها. جا نهار كونجي خرجوه من الكورونا كان حاكم السيرفيس تاع الكورونا هو راح شاف سيرفيس وبعد جا هو اللي زرع البطاطا. ولدي ثاني عندي واحد ثاني انا انجينيور اديته معايا كنت نخدم في الشرق اديته معايا صافي واحد 7 سنين ولا كذاك اديته معايا لدبي راه في دبي قعد تما وتزوج. داكور الله يبارك. روحوا بصح انا انجينيور راه خدمت تما راك زرعت اوسي دي بونز انفون. بصح جا لهنا عرف باش يتزوج هو اللي زرع هذيك من النخل هذاك هو اللي زرع الشجر كي يجي غير باش وكاين دي جون اغريكولتور هنا تاع الواد يجيو عندك نقول له اسكو تو بونس ان جور فير اون ايكول؟ انا ماذا بيا يجوا الناس وكاين اللي يجوني كل يوم يجوا الناس اللي هنا اللي زانتيريسي. بصح سي قليل بارابور لو نومبر تاع الفلاحين في ولايه الواد قليل كي سانتيريس الحوايج هذيك. تو الموند سانتيريس للكان رابيد. داكور ما يحوسوش ورانفيستير في نخله هذه راه لازمك 10 سنين. ما كاينش اللي
ينفيستي هذه الصوالح هذه Donc c'est ça, la conclusion, c'est l'agriculteur, aujourd'hui, il n'a pas besoin forcément de شغل ما يسحقش دعمه، يسحق هو بعد يقون روحه ويحوس. كونه هو باش يكون روحه كيما الولد الصغير. انت تبدا تعلم في الوليد الصغير، تعطيه روح دير هذه، روح دير هذه. لا لازم تعلمه كيفاش يدير ويدير على روحه، باش تعلمه بور كومباتر. بصح لازم il faut laisser l'agriculture aux gens qui aiment la terre et les gens qui aiment leur pays. C'est le plus important. هذا هو سي لامور تاع اللي ما يحبش الوطن تاعو، ما يحبش الارض نتاعو، ما يقدرش يعيش. نيمبورت هذه سي بارتو، هذه حتى المعلم كيما قلت لك، ميم الخدام الديريكتور تاع لا بونك كي نيم با لو سون ميتي يخدم غير هكذا، ما يقدرش صح. با فير افونسي يسموه. Eh ben, je vous remercie beaucoup pour ces... On aura l'occasion de toute façon nous léo عندك نديو معلومات من عندك et tout. بالك aussi on travaillera un peu sur le concept تاع l'écotourisme. لكن نقدروا نجيبوا aussi des touristes يتعلموا. درك عندي التوريزم زعما ديجا درت بلان هذا دايرو باش نديروا ان سيت توريستيك. Eh ben on va en discuter alors. أنا وياك نهضروا عليها. هذه عندي ليدي. Eh ben de toute façon نقول لك حاجة. ما كاش في الدنيا هذه يا با دو هازار، كل شيء مكتوب. كل شيء مكتوب، كل شيء. صحة، ميرسي، à bientôt. Merci, très bien.